إلهنا اكشف همومنا وأزل غمومنا ونفس كروبنا. إلهنا اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا. خص منهم المسحورون والمحسودون والمعيونون والمصابون بالسرطان وكل الأمراض والبلايا يا رب العالمين. اللهم أنزل على قلوبهم وأرواحهم وأجسادهم العافية، وامسح عليهم بيمينك الشافية. اللهم اجعل ما أصابهم رفعة لهم في الدرجات وتكفيرا للسيئات. اللهم اجعل ما أصابهم رفعة لهم في الدرجات وتكفيرا للسيئات. اللهم املأ قلوبهم إيمانا ورضا بيقينك وبلائك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم عليك بالسحرة والمشعوذين، اللهم عليك بالسحرة والمشعوذين، اللهم عليك بالسحرة والمشعوذين. اللهم افضحهم، اللهم افضحهم، اللهم افضحهم، اللهم اخذلهم، اللهم اخذلهم، اللهم اخذلهم. اللهم اكشف سترهم، اللهم اكشف سترهم، اللهم أظهر عوارهم، اللهم أبطل كيدهم، اللهم أبطل كيدهم. اللهم مكن رجال الحسبة منهم، اللهم مكن رجال الحسبة منهم. اللهم أخرج الممسوسين من أجساد المرضى، اللهم اشفهم برحمتك وعافهم بفضلك، اللهم اشفهم برحمتك وعافهم بفضلك. اللهم لا قوة لهم